try this yourself. It's extremely dangerous. Salut les élèves ديالنا نتمنى انكم تكونوا بخير وعلى خير. Dans cette vidéo, on va voir une nouvelle partie بالنسبه للكالكول les intégrales الا وهي calcul de volume. غنشوفوا هذا الكالكول دو فوليوم. اول حاجه نشوفوا البروبريتي ديالو ابري نمشيو نديروا واحد الغوغار بالنسبه للفيغور دابري لا بروبريتي اي ابار اون باس ليكزيرسيس باش اننا نكومبريو داكشي مزيان. بالنسبه للبروبريتي تقول لنا soit f une fonction continue sur l'intervalle AB. Le volume de solide هو مجسم يعني بحال هذا هو une solide de révolution engendrée par la rotation de la courbe CDF autour يعني تدير لنا واحد التور autour de l'axe des abscisses un tour ولكن المهم تدير واحد هذيك الاوتور تدير اونيك تور صحيح اونيك تور فين خلينا ان تور كومبليت يعني مثلا الا انطلقت انا من هنا نعتبر بان هذا هو اللاكس يعني دار التران دوره صافي ستوب هي تور كومبليت اي ترمز لها في ايغال بي دو لانتيغرال ا بعد مرات بي ممكن تلقاوها هنا علاش بعد مرات نخرجوا ولا ندخلوها باسكو بي سي اون كونستانت يعني ما حطيت هنا او دخلت هنا ما تاثر ليا بوالو اف دو اكس كار هادشي باش الفوليوم احسن من الكالكوليتير علاش لانه تكون في الفالور ابسولي هذا ما فيش الفالور ابسولي لانه توجور بوزيتيف مع الاو كاري صحيح تكون الاو كاري تخليه يكون بوزيتيف دي دو اكس ولكن هنا في الكالكوليتير كنا تنديرو يو ا l'unité R ملي نديرو يو في l'unité فوليوم بالنسبه لR كانت عنده تنديرو لي سنتيمتر كاري ملي نديرو سنتيمتر اوكيب صحيح نديرو سنتيمتر اوكيب يعني باش انكم تفرقوا عفوا باش انكم تقدروا تفرقوا ما بيناتهم. بالنسبه للفيغور عندنا هو هذا مثلا عندنا هذا هو لا كورب لوغيتيك من يدير لي واحد لاتو كومبليت على لاكس دي زابسيس شكل لي هذا السوليد هذا انا تيهمني انني نحسب الفوليوم ديالو دابخي الانترفال ا دو بي باش نقدروا نكومبريو هادشي افضل فندوزو ليكزيرسيس ديالنا باش نقدروا نفهموا شنو هو كالكول فوليوم فبقى معنا. نكومبريو الامور افضل فندوي على بركه الله. ليكزيرسيس ديالنا قال لك سوا اف لا فونكسيون ديفيني سور لانترفال اللي هو 1 بلس لانفيني باغ هاد لا فونكسيون اللي هي راسين ديال اكس موان 1 افيك وعطاونا ليميتي هي 2 سنتيمتر. قال لك كالكولي اون سنتيمتر اوكيب بطبيعه الحال وخا ما يعطيكش سنتيمتر اوكيب انت في راسك راه سنتيمتر اوكيب حتى الا ما داروش لك كدير لهم هذيك اللعيبه ديال او في صحيح. Le volume de solide de révolution engendrée par la rotation de la courbe CDF de la restriction. اوكي بالنسبه لهذه شنو هي تنقولوا مثلا خدام على واحد لانترفال باغ اكزومبل بحال هذا 1 بلس لانفيني 1 بلس لانفيني اش يوقع ريستريكسيون هي شنو هي تقصير يعني تنقصروا هذاك المجال نجيو نشوفوا المجال من بعد اللي اقصر من 1 بلس لانفيني ودائما ديك الانترفال تكون انكلود في الانترفال اللي هو لوريجين دو اف سور الانترفال 1 صحيح ولكن عندنا 1 بلس لانفيني وقع ليه واحد التقصير ولا لينا 1 2 ان تور كومبليت اوتور دو لاكس دي زابسيس هذاك الشيء راه ولينا عارفين ولا المقلين اللي تيكونوا عاطيننا هنا. الوغ فاول حاجه بالنسبه للريبونس اش غيستم نقول لك اون اف كونتينيو سور اش سور لانترفال ديالنا اللي هو 1 2 هذا اللي عارفينه. الوغ في ايغال شنو هي هي بي دو اف دو 1 2 ديال اف دو اكس كاري دي دو اكس ايغال هي بي نمشي بليكاليتي بحال هكا ايغال هي بي l'intégral de 1 à 2 نعوض f de x هي شحال عندنا هي الراسين ديال x سي موان 1 2 كاري دي دو x ايغال
ايغالي شناهي غتبقى عندك بي لانتيغرال دو 1 2. هنا الكاري يطير لك الغاسين شحال يبقى عندك؟ غيبقى عندك هو اكس موان 1 دي بي اكس. ابخي تنسول راسي واش ممكن ندير البريميتيف، يعني ضروري ترجع لديك لوريجين ديال الكالكوليز انتيغرال. وداك الشيء اللي علمتكم المره الاولى هو انكم كيفاش تابليكيو لي بريميتيف. الوغ تنسول راسي شنو هو البريميتيف ديال اكس، واش عندها بريميتيف هو لانه مكتوب سو فورم اكس على بويسونس ان، الوغ عندها البريميتيف ديالها ان. واش عنده البريميتيف ديالو وي سي اون كونستونت ا، فالبريميتيف ديال ا وشنو هو ا اكس ايغالي شناهي غتولي عندك هنايا اكس كاري سور 2 موان اش موان اكس دو اش دو 1 2 ايغال. او كان رومبلاسي 2 تولي 2 كاري اللي هي 4 سور 2 غتعطيك هي 2 موان اش موان 2 صحيح. موان فتح لي بارونتيز غنرومبلاسي دابا ب 1 ف 1 كاري اللي هي 1 يعني تولي عندك اسيدي هي 1 دومي موان اللي عندنا اكس غنرومبلاسي ب 1 هاهي في النهايه. نعاودو الكالكول عندنا 2 كاري اللي هي 4 سور 2 هي 2 صحيح موان 2 موان ديال الانتيغرال 1 كاري اللي هي 1 تولي 1 دومي موان 1 صحيح. دابا اش نغوماركي بانه غنمشي ليا هذا مع لي سامبليفيكاسيون شحال يبقى ليا؟ يبقى ليا هو موان فقط. نجي هنا نوحد دينوميناتور ف 1 دومي موان 20 تعطيك هي موان 20 سور 2 صحيح. تعطيك هي موان 20 سور 2 لانه بحال واحد دينوميناتور ولا باينه 1 دومي نقص منها 1 تعطيك موان 20 سور 2 ايغالي شناهي 1 سور 2. دونك رجع لي هادي دونك ولا الوغ درت الوغ سمعني ندير دونك انا دونك اش في ايغال هي شناهي هي 1 دومي فوا اش راه عطيك ليميت تاع الشباب هي شحال هي 2 سنتيمتر تو على بويسونس 3 ايغالي شناهي غتولي عندك هي 1 سور 2 و تنعرفوا 2 على بويسونس 3 تعطيك سيدنا هي 9 فوا سنتيمتر على بويسونس 3 شحال تعطيك هي 8 سور 2 فوا سنتيمتر على بويسونس 3 و 8 سور 2 تعطيك هي 4 سنتيمتر على بويسونس 3 يعني اوكي يعني هذه هي 2 صاي في ايغال فينالمون في ايغال هي 4 سنتيمتر اوكي متفقين او بيان على بويسون 3 سي لا ميم شوز. هذا ما كان بالنسبه للكالكول دو فوليوم وهذا ما كان بالنسبه للانتيغرال. فعرفنا الفقرات اللي هما برينسيبال بالنسبه للكور اللي هما قلنا عندنا 3 هما اللي تيلعب عليهم الناسيونال هما اللي تيلعبوا عليهم بزاف في لي كونترول هي كومون كالكول لي انتيغرال كالكولي دير وكالكول دو فوليوم. ولكن هذا غالبا فين ممكن يكون ونسيت واحد اللقطه لانتيغراسيون بار بارتي يعني 3 هما تيلعبوا عليهم بزاف. الفوليوم نادرا فين ممكن يكون كومون كالكول لي انتيغرال انتيغراسيون بار بارتي وكالكول دير. فدائما حاضرين بقوه سواء في الكونترول وبالاخص وبالخصوص في الناسيونال حاضرين هذوك 3 بقوه حاضرين ما عندك منهم. كان معكم بروف نجم سفيان، تلاقاو في فيديو اخر والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.